Question 3. L'entretien des oscillations dans un circuit RLC en série. Pour entretenir les oscillations électriques dans le circuit précédent, représenté sur la figure 3. Yeah. Je pense avec شنو on ramène ou bien on insère dans ce circuit un générateur G délivrant une tension proportionnelle à l'intensité du courant UG qui est égal à K, le coefficient K fois I de T. D'accord? Je pense qu'on a donc la courbe de la figure 6 représente l'évolution de l'intensité I de T dans le circuit dans le cas de K est égal à K0. Ça fait قلنا ملي كتكون K est égal à K0 هادشي اللي عطانا. دونك شنو وقع ملي زادو واحد الجينيراتور؟ دونك زادو هنا واحد الجينيراتور هنايا باش يعوض داك البيرت دينيرجي اللي شكون اللي سبو اللي سباتو هاد لي ريزيستانس اللي عندي هنا هاد ار وهاد غران ار. دونك باش نعوضو داك البيرت دينيرجي زادو واحد الجينيراتور قال لك ملي فيكساوها في واحد لا فالور كا كي تيغال كا 0 لقاو هادشي اللي عندنا هنا في هاد الفيغور 6 كيفاش كتشوفوا هنا الكورون إلي سينيزويدال إلي périodique. Donc c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire بأن راهم remplaçaو داك البيرت d'énergie ملي فيكساو داك الجينيراتور بهاد الكوفيسيان k est égal à k0. من تما غادي نشوفوا دابا شنو هاد الكوفيسيان اللي كيقصدوا به هاد k شنو هو. داكور دونك نشوفوا الكيستيون باش نمشيو حسب لي كيستيون اللي عندنا. دونك بروميير كيستيون trouver dans le système international d'unité la valeur de k0. دونك ها هو البروميير كيستيون هو طلبوا لنا نعرفوا داك الكوفيسيان k0 شنو هي. دونك باش نقدروا نعرفوا هاد الكوفيسيان ديال k0 اول حاجه خصنا نديروها وهي غادي نمشيو نحاولوا نلقاو ليكواسيون ديفيرونسيال ديال هاد السيستيم الجديد اللي عندنا وابارتيغ من ديك ليكواسيون ديفيرونسيال غيعطينا الخبر على ديك k شنو كيقصدوا بها. وهي الصراحه سي كلير. دونك الا قريتوا الدروس ديالكم وهذا غادي تعرفوا بان ديك k تو سامبلومون راه هي سي اون ريزيستانس. هي واحد الريزيستانس بحال كندير واحد الريزيستانس كنزيد واحد الريزيستانس نيجاتيف باش يعني شنو علاش كنزيدو ديك الريزيستانس نيجاتيف؟ كنزيدو ديك الريزيستانس نيجاتيف باش انوليو لي فيت جول اللي كيسبوا ليا لي زوتر ريزيستانس اللي عندنا في السيركوي ديالنا. داكور دونك حنا نديرو ليكواسيون ديفيرونسيال ونحاولوا نشوفوا شنو هي هاد كيو. دونك وصلنا دونك دابا ندخلوا في لابارتي 3. دونك لابارتي 3 بروميير كيستيون. دونك شنو خصنا نديرو؟ دونك اول حاجه غادي نقلبوا على ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار يو سي. دونك d'après loi de May دونك d'après loi de May شنو عندنا هنايا في السيركوي ديالنا جديد؟ دونك عندنا واحد الجينيراتور. دونك طونسيون غادي تكون في هذا لو سونس نسميها يو جي. لا قربتهم. دونك نورمالمون خص يكون مع لو سونس ديال اي بويسكو اي كيدور في هذا لو سونس يعني يو جي غادي تكون هيدا. دونك هذا هي يو جي وهذا بويسكو اي طالع دونك يو سي غادي تكون في لو سونس انفيرس ديال الكورون اي. هنا سي لا ميم شوز يو ار غتكون هيدا و يو ال حتى هي غتكون هيدا لحقاش سون دي ريسيبتور. دونك يو ال في هذا لو سونس هذا. دونك سي كلير غادي نلقاو كما خدمنا قبل. دونك غادي تكون عندنا يو جي موان يو ال موان يو ار موان جو بونس عندنا يو سيغما دونك ايت ايغال ا 0 او غادي نمشيو نحسبو. دونك حنا خصنا يو سي. دونك هذه جو بونس هي يو ال قصدت بها يو ال وهذه هي يو سي باش ما نتخلطوش. دونك يو سي غادي نخليوها يو ار غادي نرومبلاسيوها. دونك نرومبلاسيو يو جي و يو ال و يو ار
دونك شنو غادي تعطينا؟ دونك نكتب هنا غير من تحت باش نزربو. دونك يو جي est égal à 3. يو جي est égal à واحد ك، قالوا لنا واحد ك ياك فوا اي. و يو ال شنو هي؟ حنا عارفينها واحد تيت ار في اي بلس. دونك بيان سور عندنا تما موان، منساوش خصنا نديرو موان. دونك موان ار فوا اي موان ال في ديت اي sur dt. و ديك موان grand R fois I moins UC est égal à 0. D'accord. Donc غادي نحاولوا نقلبوا دابا على دونك نقدروا بعداك نملتيبليو هادشي كلشي بالموا باش نحيدوا داك الموا اللي عندنا في الديريفي بارسيال ديال اي. ولكن قبل هادشي غادي نديروا واحد الحاجه، بعداك نحطوا اي شنو كتساوي. راه ديجا بيناها قبيله بان اي تيغال سي وهي ديت كي سور دي تي، ما نعوضوا كي تيغال يو سي فوا. غادي نلقاو هادشي، دونك نلقاو بان اي تيغال لا كونستانت سي فوا ديريفي بارسيال ديال يو سي بارابور à le temps. دونك نرومبلاس في ليكواسيون، نضربوا ليكواسيون كامله ونحاولوا نضربوا ليكواسيون كامله في الموان. دونك شنو غتعطينا؟ دونك نبداو بهادي. دونك ملي غادي نعوض شنو غادي تعطينا هي ال في سي. دونك بيان سور الديريفي مع الديريفي يعطينا ديريفي بارسيال كاري دو اي بارابور لو طون. دونك غادي نعوضو عاوتاني هاد اي، ولكن قبل ما نعوض يعني نورمالمون خصني نفاكتوريزي. دونك ما نساوش ملي غادي نفاكتوريزي ما تنساوش راه ضربنا كلشي بالناقص، يعني الاشارات غيتقلبوا. دونك ار غتكون بوزيتيف كونت ار تاع ار صغيره بوزيتيف، ولكن هاد المره كا ترجع ليكا نيجاتيف حيت ضربنا كلشي، قلنا نضربو كلشي بالموان. موان كا فوا اي اللي قلنا نغومبلاسيوها ب سي، ما تنساوش لا كونستانت كاباسيتي سي دو يو سي بارابور ا دي تي، ديريفي بارسيال دو سي بارابور ا دي تي. دونك ابري بقاتنا يو سي، دونك موان ترجع بلس حيت ضربنا كلشي في الموان، دونك ايتيغال ا زيرو. دونك مزيان. دونك ملي وصلنا دابا لهنايا شنو خصني دابا ندير؟ جوست خصني نديفيزي 2 بار ال سي. دونك اون ديفيز بار ال سي باش نلقاو ليكواسيون ديالنا. دونك اون ديفيز اولا اون ملتيبلي بار 1 sur ال سي. اون تروف شنو غادي نلقاو بان عندنا جوست هنايا يمكن درت بتيت بيتيز هنايا. هادي راه ماشي اي، هادي راه يو سي. اتونسيون هادي راه اي يو سي. نعوضنا اي ب سي فوا ديريفي بارسيال اي بارابور يو سي بارابور لو طون. دونك هادي راه يو سي. داكور. دونك نديفيز بار ال سي وغادي نلقاو هنا ديت كاري يو سي بارابور ديت تي او كاري بلس شنو غتعطينا هنايا غران ار بلس ار موان كا sur L. D'accord. Donc elle est câble fois dérivé partiel de UC par rapport à le temps plus UC est égal à 0. Donc باش نقدروا نلقاو pour obtenir des oscillations sinusoïdales il faut que هادي اللي خص تكون هنايا، هاد لا بارتي هادي كامله خصها تكون إيتيغال à 0 puisque عندي هنا R plus R moins K. donc il doit que هاد لو مومبر هذا il doit être égal à 0. يعني إلا كانت نول دونك شنو غادي نلقاو؟ باش يعني حنا شنو عندنا دي زوسيلاسيون سينيزويدال. دونك هادشي اللي عندنا دابا في الاخر راه وراوها لنا، قالنا بان عندنا اي راه وصلنا عند عندنا دي اوسيلاسيون سينيزويدال. سيتادير كوا عندنا اوسيلاسيون سينيزويدال يعني رانا حنا حيدنا كاع لي ريزيستانس اللي عندنا. حقاش شكون اللي كيخلي ان كيعطي لي بسودو بيريوديك؟ شكون اللي كيخليني بان كيعطيني بسودو بيريوديك؟ حقاش عندي تما لي في جول، يعني تما واحد البيرت دينيرجي لي في جول. دونك بويسكو دابا رجع مي زيدنا هاد الجينيراتور هذا ورجع ليا هاد السيستيم كامل رجع لي دي زوسيلاسيون سينيزويدال، سيتادير راه عوضنا داك البيرت دينيرجي. وباش نعوضوا داك البيرت دينيرجي سيتادير راه بحال كنمشيو شنو كنديروا؟ بحال كنمشيو كنحيدوا علينا كاع دوك لي ريزيستانس اللي كيتسبب ليا هاد لي في جول اللي كيكون في بالنسبه ليكواسيون ديفيرونسي في دوزيام دوغري كتكون في هاد لا بارتي دو ديريفي دو بروميي دو دوغري في هاد لا بارتي هادي. دونك هاد لا بارتي خصها تانولا. دونك باش تانولا دونك حنا ديجا اصلا عارفين بان عندنا اوسيلاسيون سينيزويدال ملي زيدنا هاد الجينيراتور هذا. دونك سي كلير كو غيكون هاد
هاد الترم هذا كامل هاد الترم كامل doit s'annuler باش نقدروا نلقاو دي زوسيلاسيون سينيزويدال. دونك ما عنديش فين نكتب هنا، غادي نمسح جوست هاد البارتي اللي كاينه لتحت باش نكملها لتحت. دونك هادشي ما نحتاجوش جو بونس. نكمل هنا. دونك هنا شنو نقولوا pour tout simplement pour avoir. Donc pour avoir des oscillations, donc pour avoir des oscillations sinusoïdales, donc pour avoir des oscillations sinusoïdales, donc il faut que R, grand R plus R moins K est égal à 0. Donc d'où هنايا غادي نستنتجو بأن K c'est quoi K? C'est tout simplement هي R plus R، يعني c'est une résistance qui est égale à quoi? qui est égale حنا ديجا عارفين R شي 90 أوم plus 10، دونك غادي نعطيو بأن راه كتساوي 100 أوم. D'accord, donc هنايا غادي نستنتجو donc on déduit que l'unité de K est donc l'unité de K, bien sûr qu'on a dans le système l'unité de K dans le système international et voilà et on. D'accord, donc nous salina la question première question de la partie 3. donc تقدروا ديروا الكابتور d'écran باش يبقى عندكم وحاولوا تخرجوا دوزيام كيستيون قبل ما تكملوا الفيديو. ندوزو دابا لدوزيام كيستيون. Donc sachant que l'expression de l'intensité I de T dans le circuit s'écrit ainsi: I de T est égal à EM fois cos 2P sur T0 fois T plus واحد déphasage phi. Déterminer les valeurs de IM T0 et la phase phi. Donc نحاولوا نديتيرمينيو هاد les valeurs. Donc puisque I هي c'est quoi? هي la solution de l'équation différentielle normalement ملي كيكون عندي la solution d'équation différentielle. Mais bien sûr انا ما غاديش هنا جوست قالوا لنا نديتيرمينو جو بونس لي فالور، دونك نقدروا نخرجوها غرافيكمون، دونك ما محتاجينش هنايا حقاش اصلا ما عندناش ليكواسيون ديفيرونسيال يعني فيريفي بار اي. دونك حنا كنا خرجنا في برومي كيسيون ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار يو سي يعني طونسيون دو كوندونساتور. دونك هنايا تو سامبلومون هما ديجا عطاونا جو بونس ديجا عطاونا الاخر عطاونا كلشي. دونك عطاونا هنايا عندنا الكورون اون فونكسيون دو طون. دونك نقدروا نخرجوا كاع لي فالور. شنو هي ام تو سامبلومون؟ ام هي لا فالور ماكسيموم ولا هاد اللي كيكون هنايا هاد لا فالور ماكسيموم هادي. دونك ام شحال عندنا هنايا؟ ام هي 8 ملي امبير. دونك احنا لقينا ام نقدروا نخرجوا كلشي من الكراف. دونك غادي تبقى لنا عاوتاني دابا شنو عندنا اخر تي زيرو. دونك البيريود تي زيرو تو سامبلومون غادي نشوفوا دو بيك هنايا وغادي نعرفوهم شحال، اولا نقدروا نشوفوها من هنايا احسن عاد من هاد البوان. هادي كتبان مزيانه حتى هاد البوان كيتعاود نفس الحاجه. دونك هنايا من هنا حتى لهنا هي لي سيكلير كتساوي 10. دونك تي زيرو راه باينه هنايا تي زيرو ايكال 10 ملي سكوند. دونك مزيان. دونك شنو غيبقى لنا دابا؟ غيبقى لنا في. دونك في نقدروا نخرجوها من انستون تي ايكال 0. دونك انستون تي ايكال 0 كنلاحظوا بان اي نول. Donc elle doit être nulle. Donc il est qu'un nul, c'est-à-dire هذا الكوس هذا à l'instant
t est égal à 0, elle doit être nulle. Donc فوقاش كيكون عندنا cos de quel angle باش تعطينا est égal à 0. Donc on sait déjà بأن الcos ديال p sur 2, donc le cos ديال p sur 2 est égal à 0. Bien sûr, ou bien cos c'est une fonction qui perd, c'est-à-dire il y a deux solutions, soit p sur 2 ou bien moins p sur 2. Donc في هذه الحالة هذه خصنا ندوزو عاوتاني للدوزيام بارتي وهي غنمشيو نديرو الديريفي ديال اي بارابور لو طون باش نلقاو السينوس. دونك ونشوفو ديك لا ديريفي à l'instant t est égal à 0 وغادي نشوفو شنو خص يكون عندنا، واش السينوس خص يكون بوزيتيف او بيان نيجاتيف. دونك هادشي من احسن نكتبو باش نمشيو. يلا دونك غادي نكمل هنايا. جو بونس هادشي غيقد لي ولا جوست نسوبريمي هادشي اللي كاين هنا. جو بونس با بين هادشي غيقد لي. دونك الا كنتو مازال ما ديتوش كابتور ديكون ديروها باش غادي نمسح هادشي باش نلقى البلاصه فين غادي نجاوب. دونك نكملو. دونك هذه هي دوزيام كيستيون في لا بارتي 3. دونك رانا في لا بارتي 3 دابا في دوزيام كيستيون. دونك شنو عندنا؟ عطاونا اي دو تي ايت ايغال اي ام فوا كوس ديالاش ديال دو بي سور تي زيرو فوا تي بلس في. داكوغ. دونك هادشي غادي نجبدوه قلنا بحال اللي قلنا غرافيكمون تو سامبلومون. غادي نشوفو هادشي غرافيكمون. Donc graphiquement on trouve donc graphiquement on trouve شنو غادي نلقاو بالنسبه ل ام ديجا قلنا راه هي 8. ما تنسوش راه كان ملي امبير تما. دونك 8 ملي امبير. بالنسبه ل تي زيرو لقيناها شحال لقيناها جو بونس 10 ياك ماشي هادي ثانية نكون اخرى هادي. دونك لقيناها 10 ملي سكوند حتى هي بالملي سكوند. دونك خليو راسكم هنايا. دونك هذا ملي وهذا ملي. دونك تي 0 ملي سكوند حتى هو. دونك تي 0 ايغال 10 ملي سكوند. دونك دابا باش نجبدو في اولا نجبدو لا فاز ديالنا. دونك باش نقدروا نجبدو لا فاز ديالنا شنو خصنا ندير؟ دونك نشوفو ان انستون تي ايغال ا 0. قلنا حنا عارفين ابارتيغ من الجراف بان اي انستون تي ايغال ا 0 اي نول. سيتادير شنو هي هذا اي نول؟ يعني ملي غادي نعوض هذه بالزيرو غادي تعطينا شنو؟ اي ام فوا كوس. دونك تعطينا اي ام. دونك اي ام او بيان المهم نخليها اي ام كوس دو بي سور تي 0 فوا 0 بلس في ايغال ا 0. دونك شنو غادي تعطينا هنايا؟ يعني سي كلير كو كوس دو في il doit être nul. دونك هنا ما تنساوش بان حنا عارفين بان هنا il y a deux solutions. يعني يقدر يكون فيه ايغال بي سور 2 ou bien في ايغال c'est-à-dire او هنايا ou moins p sur 2. d'accord. دونك سي ميو ما نديروش لي زاكولاد. دونك لي زاكولاد الاغلبيه اون مات كنقصدو بها يعني عندي اي يعني عندي l'intersection اي c'est pas ou. donc c'est mieux de l'écrire comme ça. donc phi est égal à p sur 2 ou phi est égal à moins p sur 2. d'accord. هيدا c'est bien. donc d'abord شنو غادي نديرو bien sûr de fréquence de p. donc fréquence de plus 2 kp. mais bien sûr حنايا غادي tout simplement la phase كنخدوها في واحد l'intervalle de moins p. donc c'est pas la peine de l'écrire يعني plus de kp. d'accord. دونك دابا باش نلقاو سوا هاد لا فالور ولا هاد لا فالور غادي ندوزو دابا نشوفو لا ديريفي ديالها. دونك نحاولو نحسبو لا ديريفي ديال اي. دونك نحسبو لا ديريفي ديال اي بارابور ا تي.
دونك نحسبوا لا ديريفي هي الاولانيه بعداك. دونك ملي نحسبوا لا ديريفي دونك نغومبلاس دي شنو كانت عندنا جو بونس اي ام كوس ياك دو بي سور تي 0 فوا تي بلس في داكور. دونك لا ديريفي ديال هادشي شنو غيعطينا دونك اي ام سي اون كونستانت تخرج مع واحد الموان كوس كيرجع موان سينوس. دونك غتعطينا 2 بي سور تي 0 ديريفي د هادشي د لانتيريور ديريفي د هادي تبقى لنا 2 بي سور تي 0 و في سي اون كونستانت دونك ça sera 0. دونك غتبقى لنا 2 بي سور تي 0 فوا سينوس de 2pi sur t0 fois t plus phi. D'accord. Donc d'abord c'est مزيان. Donc حنا دابا غادي نحاولوا نشوفوا لا ديريفي غادي نشوفوا لا ديريفي دو i par rapport à t à l'instant t est égal à 0. بعد بالضبط à l'instant t est égal à 0. كيفاش غادي نعرفوا هنايا هاد ديريفي ديال i كيفاش غادي نقدروا نعرفوا هاد لا ديريفي ديال i par rapport à t à l'instant t est égal à 0 est-ce qu'il est positif ou bien négatif. سي تو سامبلومون خصنا نشوفوا غا لا كورب ديالنا سي غرافيكمون يعني نشوفوا غا لا كورب ديالنا كي دايره واش يعني سي ديكروسونت او بيان كروسونت يعني واش كتنقص ولا كتزاد واش تزايديه ولا تناقصيه. دونك غادي نرجعوا هنايا وغادي نشوفوا غنشوفوا هنا وغادي نشوفوا كي دايره عندنا الانستون تي ديكال 0. دونك شوفوا معايا دابا نمسحوا هادشي اللي كان هنا. دونك شوفوا معايا دابا هنايا مزيان الانستون تي ديكال 0 الا مشيت ندير واحد لا طونجونت يعني مشيت حطيت واحد لا طونجونت ديالي تما الا مشيت حطيت واحد لا طونجونت في هاد لو بوين هذا نحط واحد لا طونجونت هنا كي دايره هاد لا طونجونت هادي كي دايره يعني هاد لا طونجونت هادي الا بغينا نمشيو نحسبوا لا بونط ديالها يعني المعامل الموجي ديالها غادي نلقاوها نيجاتيف. سوا غادي تفهموها بهاد الطريقه هذه يعني عندنا لا بونط ديال هاد لا طونجونت في الزيرو الي نيجاتيف او بيان تو سامبلومون راه كي دايره هنايا كي دايره لا كورب هنا شوفوا لا كورب كي دايره كتنزل يعني في هاد لانستون هادي كي دايره لا كورب كتنزل يعني ديكروسونت بويسكو لي ديكروسونت يعني لا ديريفي في هاد لو بوين هذا شنو غيكون نيجاتيف. دونك راه قريتوها في الرياضيات قريتوها في الماط ملي كيكون عندنا ديريفي نيجاتيف كنعرفها ديكروسونت الا كان ديريفي بوزيتيف كنعرفها كروسونت. دابا انا ديجا عندي ديريفي نيجاتيف هنايا يعني شنو غادي تكون عندي ديكروسونت. داكور دونك بويسكو لي ديكروسونت دونك شنو خص تكون هاد ديريفي دي اي بارابور ا دي تي ا لانستون تي ايكال 0 elle doit être négatif. دونك باش تكون عندي نيجاتيف هادي سي ايكيفالون كوا سيتادير هاد الاشتقاق اللي حسب دابا هادشي كلشي ملي غادي نعوض تي بالزيرو خص تكون نيجاتيف. دونك عندي تما ناقص اي ام ديريفي اللي حسبناها حتى دابا الفوق سور تي زيرو فوا سينوس بيان سور هذا 2 بي في تي زيرو هذا راه تمشي للزيرو غادي نعوضوها بالزيرو. دونك شنو غتبقى لنا ديال في هيدا دونك هاد لا فالور انا عارفها ديجا الي نيجاتيف. دونك باش تكون هادي نيجاتيف شنو خص تكون السينوس في هاد الحاله هادي بيان سور السينوس خص تكون حتى هي شنو خص تكون السينوس باش يكون عندي هاد يعني هاد لا فالور هادي كامله نيجاتيف. حنا ديجا عارفين باش نكونوا متفاهمين بعداك حنا ديجا عارفين بان هذا راه بوزيتيف هذا راه كامل بوزيتيف ولكن ما تنساوش عندي واحد الموان. دونك شنو خص تكون هاد السينوس هادي دوا اتر بوزيتيف باش يكون بوزيتيف و نيجاتيف كيعطيك نيجاتيف. دونك سو كي امبليك كو دونك هنايا غادي نستنتجو بان سو كي امبليك كو سينوس de phi il doit être positif. Au sinus c'est une fonction qui est impaire. Donc شنو غادي تاخد la valeur ديال phi est-ce que ça sera p sur 2 ou bien moins p sur 2. Voilà c'est clair حنا عارفين اصلا السينوس c'est une fonction impaire. donc إلا عوضناها p sur 2 غادي تعطيكم 1 إلا عوضناها ب moins p sur 2 غتعطينا moins 1. donc c'est clair غادي نختاروا phi lorsqu'il est égal à p sur 2. donc puisque sinus de phi est positif donc alors هنايا alors ولا دو شنو غنقولوا phi est égal à p sur 2 bien sûr l'unité ديالها هي radian. d'accord دونك هكذا نكون سالينا هاد الكيستيون هادي.
دونك نخليكم إلا بغيتو ديروا لا كابتور ديكرون ها هي، حقاش راني نمسح داكشي باش ندوز للكيستيون اللي تابعها. دونك نتمنى تكونوا ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا في هذا التوتوريال. دونك الا بغيتوا لا ديرنيير بارتي لا كوريكسيون ديكزامان ناسيونال 2020 ديليكتريسيتي غتلقاوها في بلاي ليست في لاشين ديالنا جروب سيفيد، بلاي ليست ديال كوريكسيون دي زيكزامان ناسيونaux de physique et chimie. Allez, là encore. Et comme ça, nous sommes arrivés à la fin de la vidéo. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à nous les poser en communiquant avec nous, que ce soit en Facebook, Twitter ou Instagram. Merci à votre attention et au revoir.